الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم الرسل محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. کئی بیماروں کے لیے دعا کا کہا گیا ہے. کئی بیمار ہیں، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ انہیں صحت کاملہ عاجلہ تامہ مستقرہ عطا فرمائے. کئی ساتھیوں نے دعاؤں کا بھی کہا ہے. جس نے کہا ہے اللہ سب کی جائز دعاؤں کو قبول فرما لے. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من الخوف والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.